لذلك انا نقول لك ضروري على انه الناس، ولا سيما المسؤولين اللي كانت عندهم يد وضلع في تكسير القصبه، يتحاسبوا كما تحاسبت العصابه. نعم. نفس الشيء. جميل جدا.